ما عنديش بزاف نزيد واش هضروا. انا نهضر على واش شفت. انا البارح ما عندي بزاف ما شفتكمش، mais جيت البارح dans l'idée نجي نشوف match. Eh ben البارح انا قلت لهم راهي عين طايه وراهي ناديت D1 D2. انا عجبتوني surtout بهذيك la nouvelle tactique اللي كان يديرها سي سمير خويا. قلت لهم sans gardien récupérer le ballon à moins deux joueurs نماركو لهم. هذه هي la vision. شوف بلي كاينه حاجه ولا motivation، وان شاء الله ربي يوفق ان شاء الله.